السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. يعطيكم العافية. أنا أحمد المعمري، وإن شاء الله بكون معكم من خلال سلسلة فيديوهات سكب الأكريليك. من وأنا عندي 11 سنة وأنا كنت أرسم باستخدام الألوان الزيتية. كان عندي شغف فيها، وما كنت أتوقع بيوم من الأيام أني ممكن أستخدم أي ألوان غير الألوان الزيتية. لكن الحين قبل فترة اكتشفت ألوان الأكريليك وحبيت أن أنا أجربها. أمانة الأكريليك ألوان وايد حلوة ووايد سلسة، وكانت تجربة وايد مميزة بالنسبة لي. اللي أبي أقول لكم أن أنا صار لي الحين فوق 18 سنة مو راسم أبدا، ما لي علاقة بالرسم خير شر. ولكن الحين خلال الحظر بسبب كورونا والفترة اللي قعدناها بالبيت، حبيت أن أنا أرجع أمارس هواية الرسم من جديد. طبعا تجربتي مع الأكريليك وايد كانت حلوة، يعني خاصة فيما يخص سكب الأكريليك. بأمانة تجربة وايد غنية ووايد سلسة، وللسبب هذا أنا راح أشارككم تجربتي البسيطة، زين، وإن شاء الله أنها تكون مفيدة حقكم. كل مرة كل فيديو راح انزله راح احاول ان انا اجرب طريقة مختلفة من طرق سكب الاكريليك، لان طبعا اكو طرق وايد منتشرة وكل فنان وكل شخص على حسب طريقته. زين، ما علي اذا اختربت لوحة، ما علي اذا طلعت مو نفس ما انا كنت متوقع، ولكن هي في النهاية تجربة حلوة بتكون ممتعة. زين، وفي نفس الوقت انه قاعد اتعلم وياكم، وان شاء الله ان الفيديوهات تعجبكم. بس ما قلت لكم ان تجربتي مع الاكريليك جديدة، يعني ما صار لي اسبوعين تقريبا من بديت في الموضوع هذا. فما علي سمحونا اذا الفيديوهات ما طلعت يعني بذيك الجودة، ولكن اتمنى انه يكون فيها فايدة لي ولكم ان شاء الله. يا ريت اللي عنده اي تعليق او عنده اي ملاحظة او عنده اي نصيحة لي لا تبخلون علي فيها ابدا، وان شاء الله اتمنى ان الفيديوهات تعجبكم.